سيدنا السلام عليكم ومرحبا بكم في الابيزود الثاني ديال لاشين اكا كليشي. في هذه الحلقه غادي نعرفوا كيفاش كتكون التصويره، يعني المراحل اللي كيدوز منها باش كدوز من التصويره اللي كتشوفوا بعينيكم التصويره في لاباري فوتو. خليكم معنا. قبل ما نبداو ندويو على لاباري فوتو خاص تعرفوا بان اي واحد فينا عنده دي زاباري فوتو كيخدم بهم فيهم 576 ميجا بيكسل هما العينين ديالو. اي كيف ما ان ريفلكس نيميريك فيه اون لونتي ان اوبتوراتور ان ديافراغم ولا فيلم ولا كابتور، سي لا ميم شوز بالنسبه للعين. لوبتوراتور سي لا بوبيير، لا لونتي سي الكريستالين، ليريس هو لو ديافراغم ولا ريتين هو لو كابتور. خليكم مع التصويره هذه اللي غادي تشرح لكم مزيان المكونات ديال العين، المكونات ديال لو ريفلكس والتشابه بيناتهم. دابا ملي تقربتوا اكثر من الصوره وشفتوا العلاقه بين العينين وبين لاباري فوتو، غادي ندوزو للشرح ديال كيفاش كيترادكتي في ان ريفلكس نيميريك. علاش في لو ريفلكس نيميريك؟ لان بالنسبه للتليفون بورطابل ولا بالنسبه لو كومباكت ولا لو بريدج داكشي كله كيطرا الكترونيكمون. اذا قبل ما نبداو الشرح غادي ندويو على شويه ديال المكونات ديال لو ريفلكس نيميريك اللي كتدخل في هذه العمليه. اول عنصر هو لوبجيكتيف، هو لو كونتاكت الاولاني بين الحاجه اللي باغي نصورو ولاباري فوتو. عندنا وسط لوبجيكتيف لو ديافراغم، عندنا عاوتاني المرايه، لو بانتابريزم اللي كيعكس الصوره، لو ديبولي اللي هو واحد الزجاجه شويه مات هذيك كدير الخدمه ديال بابي كالك، وعندنا لوبتوراتور اللي فيه سميتو لي ريدو ديالو، وعندنا لو كابتور. اذا غادي نشوفوا دابا كيفاش كيطرا التصوير. غادي نقسموها على جوج ديال المراحل. المرحله الاولى اللي هي لا فيزي، يعني كتنيش على التصويره اللي باغي تصور، والمرحله الثانيه اللي هو لو ديكلونشمون، يعني كتشد التصويره. في لا فيزي كتشوف من لو فيزور ديالك، دونك هذيك كتشوف التصويره شنو كيديرها، سيتادير على حسب الحله ديال لو ديافراغم اللي في لوبجيكتيف، البعد ديالو القرب ديالو كتكادري التصويره ديالك. دونك هاي التصويره تكادرات. الضوء اللي هو بيان سور كيترفليط على الحاجه اللي باغي تصور كيدخل من وسط لو ديافراغم، كيتعكس في المرايه، ميغوار مرايه كتعكس التصويره. بما ان المرايه كتكون مايله ديال ان ريفلكس، دونك كتعكسها في لو ديبولي اللي هو قلنا بحال البابي كالك. ديما لحد الان التصويره مازال مقلوبه. شكون اللي كيقلبها كيرودريسيها مزيان؟ هو لو بنتابريزم، هو واحد المرايه كاينه الفوق فيها 5 ديال الوجوها، هي اللي كتعاود تقلب التصويره، كترودريسيها وكتبان التصويره مقاده كما كتشوفها بعينيك. المرحله الثانيه اللي هو لو ديكلونشمون، يعني كتشد التصويره. حنا دزنا دابا وصلنا لو بنتابريزم، التصويره باينه لينا مزيان، كنتكيو. اون فوا كتكي كيدخل الضوء على حسب لا فيتاس انت اللي درتي، كيدخل الضوء كيتسد لو ديافراغم، كيتحل لو ميغوار، كيدخل الضوء لو ريدو، كيتحل لو ريدو ديال لوبتوراتور، كتلصق التصويره، كيتسد لو ريدو، كيتسد لو ميغوار، كيعاود يتحل لو ديافراغم، التصويره تشدات. هادشي اللي دوينا عليه دابا غادي نحاولوا نشوفوه ديريكتومون. دونك انا خديت كانون 100 دي، خديت معاه ان اوبجيكتيف 50 ملم 1.8 فيكس. دونك اول حاجه كما قلنا لو ديافراغم اللي كيتحل وكيتسد كيدخل الضوء. دونك شوفوا بحال هكا، المرايه ها هي الميغوار مايل باش كيعكس التصويره الفوق في لو ديبولي. لو ديبولي الا كتشوفوه هو داك الزجاجه مات الفوق. لو بانتابريزم اللي قلنا كيقلب التصويره كاين هنايا. اي لو كابتور كاين لداخل كيتحل مع المرايه. دونك انا درت اون فيتاس كبيره، ولا تسمحوا لي نقص لا فيتاس باش تشوفوها. المرايه كتحل، فوالا هاي تعاودت تسدات. اذا نتمنى تكون الحلقه عجبتكم وتكونوا تعلمتوا حوايج جداد. كما العاده تابوناو لاشين، بارطاجيو او ماكسيموم لا فيديو ديالكم، سويفي موا في فيسبوك تويتر، و rejoignez la page de la photographie Facebook. À la prochaine. الله يعاونكم.